كاين deux façons تقدر تقتل بهم ال projet تاعك، وتقدر تكون دير وحده فيهم وانت لا خبر. وهنا راني نهضر est-ce que la stratégie تاعك راهي تعتمد على الاعلانات تاع المبيعات برك، ولا راهي تخدم على ال brand awareness قبل البيع. يعني يا تولي machine تاع بيع بصح ما عندك حتى مستقبل، يا تبان spécial ب brand قوي بصح تموت بالجوع. السلام عليكم، معكم عبد الرؤوف باش سايس، وراك تشوف الحلقة الثانية من ال business بعمق. اليوم راح نحكيو على الجدل اللي غلط من الاساس تاعو، وتلقى des fondateurs يقول لك ابني ال brand تاعك قبل والبيع يجي وحده، والنوع الثاني يقول لك اخدم على الاعلانات تاع البيع برك، كي تبيع بزاف تولي معروف. يلا نفصلوا في كل نوع. عندنا النوع الاول واللي هو ال fondateur اللي يركز 100% غير على المبيعات، تلقى عنده النتائج، la stabilité كاينه والكاش راهو يدخل، بصح هذا راهو vraiment يقتل في la croissance تاعو على المدى الطويل وهو ما على بالوش، parce que راهو كيما هذاك اللي يبني ويعلي بلا ما يدير حساب، يجي ريح خفيف يريب له كاع واش علا. وين نهار يدخل un concurrent ويكون قادر مليح راح يديلو بلاصتو تمتم، parce que ما بناش حصن vraiment يحميه. النوع الثاني هو اللي يحب يبان spécial ويخدم على ال brand قبل ما يبيع، وهو ال budget تاعو راهو قيس قيس. هذا راهو vraiment يحرق في ال budget تاعو بلا دخل، تلقاه يبان héros في LinkedIn بصح ال compte bancaire تاعو راهو يصفر. هذا النوع يتخايل باللي ال brand حيسلكو، وهو vraiment راهو يحضر في احسن جنازه للشركة تاعو. الحقيقة هي أنه الإعلانات اللي تعتمد على المبيعات هي الأكسجين تاع الشركة تاعك، تسحقها باش تعيش دركا، وال brand هو الحصن اللي حيحميك باش تعيش à long terme. Donc ال brand ماشي حاجة لوكس، ال brand به تقدر تاكد باللي راح تكمل في ال marché وتضمن بلاصتك. Donc السؤال ماشي هادي ولا هادي، السؤال كيفاش لازم يكون التسلسل. اذا عندك ال budget ابدا بهم في زوج من نهار الاول. الاعلانات تجيب لك ال cash flow باش تخلص الخدامين تاوعك، وال brand يبني لك الثقة باش نهار تحبس ال ads les clients يقعدوا toujours يجيوك. بصح اذا ما عندكش ال budget ممنوع تهضر على ال brand. ركز 100% على ال cash flow، جيب الاكسجين هو الاول، ونهار تلحق la stabilité وتغطي les charges تاوعك تما ابدا تنفيستي في الحصن تاعك. المبيعات تخليك تسيني اليوم، وال brand هو اللي يمنع ال concurrent تاعك باش يديلك بلاصتك غدوه. ناقشت الموضوع هذا مع بعض المؤسسين و les consultants، خلينا نسمعوا رايهم. ملي بدات التجارة الالكترونية والتسويق الالكتروني لقينا باللي ناس راهم يديروا des actions صغار يجيب retour sur investissement، يكمل في المنوال هذاك في الحق لدرجة وين باع، ولكن العلامة التجارية تاعو ما عندهاش قيمة. Est-ce que يكمل concentrer في التسويق اللي يجيب له عائد على الاستثمار à court terme، ولا يركز اكثر على بناء العلامة التجارية؟ Il faut être opérationnel. لازم هذاك ال marketing de vente لازم، il est important. لازم شركة تعيش، لازم تاكل، لازم دير عضلات. لازم ال branding sur le long terme ثانيك، ماهوش affaire برك d'image de marque. ال branding نظن نقولها ونعاودها، un brand هو شخصية الشركة. بحكم انني متخصص في ال branding نشوف باللي كتبني اسم معناتها الزبون هو اللي يقدر يسمع بك وهو اللي يجي لعندك، معناتها تكلفة حيازة المستهلك تكون هابطة و CLV يكون كبير، لأنه يجي يشري لك مرة واثنين وثلاثة وربعة وخمسة وستة، فال branding قوي. Bien sûr لازم يكون هاوس من نهار الاول ال branding وال positionnement تاعي كامل، بصح يتبنى بشوية، كيما راك تبني ال marketing opérationnel de vente، كيما راك دير شوية PR تسمى relations publiques، تبان شوية في les événements et cetera. بصح ماشي صفر هنا صفر هنا 100% هنا، كيما راهم يديروا بعض les startups، نهار كان هو في التلفزيون حسب لو كي جاز في التلفزيون خلاص فراها، d'accord. ولا كاين اللي لا لا يديروا غير ال branding و pour ال branding غير ال logo و l'univers graphique وكذا، وكاين اللي حساب يديروا غير ال opérationnel كيما جماعة تاع ال e-commerce مثلا. L'importance de travailler les deux. Il y en a un, on en a besoin parce que ça va générer du chiffre, des ventes. والثاني, il joue sur la notoriété de la société. C'est elle qui va donner envie aux gens de travailler pour elle. تكونسونطري في الاول على ال brand الى عندك الوقت، الى عندك اللوكس هذاك باش تقدر تكونسونطري عليها. Mais sinon si t'as pas، الى راك حاب دوكا ما عندكش بزاف مدخول وما عندكش راس مال كبير وكلش، اخدم قبل على المدخول ديالك، مشي الروضة راه يدخل لك دراهم وراك تبني ال branding ديالك بالعقل بالعقل. مليح ان تكون تخدم brand مليح، بصح لازم aussi يكون عندك الوقت. كاين بارامتر تاع le temps، اذا لازم لك انت 6 شهور ولا عام باش يخرج لك brand شباب. انا نحكي على brand ماشي هذاك تاع pub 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 pub، هذيك furtif، شغل ضربه وهربه. Le branding, l'image de marque de la société, elle joue sur la confiance. Sur le capital confiance qu'il dégage. Et le capital confiance, il y a sur la qualité de son travail de l'intérieur qui doit se voir, qui doit avoir تتأثر على les produits تاعها. شخصية الشركة وين نلمسوها في la communication تاعها، c'est normal، d'accord، هي الظاهر يعني الفيترينا، بصح نلمسوها في نوعية الخدمات والمنتوجات، كيفاش خادم المنتوج، est-ce que منتوج مثلا يافي بالغرض برك ورخيص، d'accord، وفي ال design و la qualité يافي بالغرض، d'accord، ولا منتوج لا لا، المنتوج تاعي صح كل ما يشروه الناس يحسوا بلي كاين un certain niveau de qualité، un certain niveau de design et cetera، وهو ماشي moins cher، هو الغالي في ال marché مثلا. هادو هما ال positionnement تاعي ثاني راهي contribuer في ال brand، واش قالوا عليا les clients تاعي اللي ما قبل et cetera. ال brand c'est un tout. Et de préférence من الاول ابدا تخدم على اساسيات ال brand. وشنو هي اساسيات ال brand؟ ماشي logo و les couleurs، c'est حسن المعاملة مع ال client، la satisfaction تاع ال client. Une mauvaise image d'une société, elle détache sur, elle déteint plutôt sur la qualité de ses produits. Et on le voit aujourd'hui avec toutes les entreprises qui misent sur l'éco-responsabilité. Surtout les entreprises de marque, etc., où on va voir dans quelles conditions ces produits sont fabriqués. Est-ce qu'elle tient compte des valeurs humaines? Est-ce qu'elle n'emploie pas des enfants? Est-ce qu'elle ne sous-paye pas les travailleurs en allant au Bangladesh ولا dans d'autres pays où la main-d'œuvre est pas chère? Parce que الا ديماريت كيما يقول لك ب 10 ملايين، دير branding يومي 3 ايام، بعد تقول له انا واش ياكل ولادي، راك فاهم؟ شغل ما كانش une formule fixe، malgré كاين بزاف des spécialistes، des experts يقول لك non، يبان تخدم branding وبعد باش تخدم l'offre، donc ça dépend. La situation. Ça dépend. أهم حاجة l'équilibre والثقه. الاسم تاعك الا بديت فيه من الاول وناس عرفاتك به، même الا راك تبيع عشوائيا، ما عندكش niche باينة وما عندكش communication صحيحه وكلش، راك تبني في brand وانت ما على بالكش، parce que الناس ولي تعرفك بلي انت كيشرو عليك، كاين expérience شابه derrière. مع الوقت زوقها. الحقيقة هو أنه ال business vraiment هو لعبة تاع تسلسل. المبيعات تعطي لك الحق باش تلعب اليوم، وال brand يعطي لك الحق باش تربح غدوة. إذا ما عندكش ال budget، المبيعات هي أولوية، ونهار تجيب دراهم ال brand يولي مسؤولية باش تحمي la croissance تاعك. دوكا خليني نسقسيك وجاوبني في les commentaires، ال business تاعك فوش من مرحلة راهو؟ Est-ce que راهو يخدم على البيع برك ولا لحق الوقت باش يبدا ينفيستي في ال branding؟ راني نستنى la réponse تاعك لتحت في les commentaires. سلام.